Guys، كنتمنى تكونوا مزيان. Welcome back to my channel. Welcome back. Welcome back هاك. Welcome back. بالنسبة ل l'intro، واحد البنت قالت لي تصرفي على طبيعتك وهضري عادي. المشكل اللي كاين في l'intro هو اني ما كنكونش كاتباها، donc كنبدا وكنبدا نهضر، صافي، هادشي اللي كاين. تاني حاجة كنت بنسولكم عليها، شنو هي اول حاجة بعدا؟ مرحبا بكم في هذا. اول حاجة مرحبا بكم، ثاني حاجة هي ديروا like، follow. ديروا like، follow، subscribe وداكشي كامل. ثالث حاجة. ثالث حاجه، بغيت نعرف واش عجبكم الكواليس في الفيديو اللي حطينا على الاخر. رابع حاجة. الا عجبوكم نبقاو نحطوهم لكم. رابع حاجة. شنو هي رابع حاجه؟ هي واش عجبكم. رابع حاجه، دابا بنتي لا. بنتي انت حافظ وانا ما عارفه شنو نقول. انا عاونك، صافي، سيري غير سيري. رابع حاجة هي بغيت نعرف واش بغيو ندير لكم شي سلسلة ديال العائلة السعيده. كلشي سعيد. كلشي العائلة سعيد. السعيدة، المدرسة السعيدة، المتابعين السعيدين. اكيد غتكونوا سعيدين حيت كتفرجوا فينا، c'est normal، غتضحكوا، غتفرحوا. بغيت نقول لكم خليو لي les commentaires تعاودوا لي فيهم على شنو كيوقع لكم في المدرسه، شنو déjà وقع لكم في المدرسه، وحتى على العائله، باش نكتب لكم فيديو على العائله. عاودوا لي على امكم، باكم، خوكم، خالتكم، جدكم، عمتكم. العائلة غتعجبكم بزاف، كونوا هانيين. العائلة غتعجبكم. فكرة ديال ايمن ضياء وصافي. مشاهده ممتعه، bye bye. الو الو، سكينه، كدايره؟ لاباس عليك؟ الحمد لله اختي. لقيتيني كنفكر ما عرفتش غندير مع الحارسه العامه. والله انت عارفه والدي مطلقين، غنقول لهم جيو بروا الغيب كاع ما يتسوقوا، يجيو حتى العام الجاي. ما عرفتش غندير. واش غنقول لك، ما كايناش شي جارتكم زعما تبغي تمشي معاك تشرحي لها وتعاودي ليها وتديها؟ لا، كاينه واحد جارتنا الصراحة ظريفه، انا عزيزه عليها، ما عرفتش واش تبغي ولا لا. ايوا نوضي طلبيها دابا بنيتي، راه داخلين مع الجوج. سلام خالتي فاطمه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ سلام، لاباس بنيتي الحمد لله. خالتي فاطمه، بغيت نطلب منك شي حاجة وحشمت الصراحة. ها قولي بنيتي، مالك؟ واش خاصك شي حاجة؟ خاصك شي فلوس، شي خضرة، شي؟ ها قولي لنا بحال ما انت، ماشي مشكل. لا لا، ما خاصني والو، شكرا خالتي فاطمة بزاف. عندي واحد المشكل، صغيور، مشكل صغيور في المدرسة. دابا انا كنت غيبت شي سويحات، تعيانه شوية وما مشيتش، والحارسه العامة قالت لي والو تجيبي ولي امرك، وانتي راك عارفه خالتي ماما وبابا كل فين شاده، ما يبغوش يجيو عندي. ما كرهتي لا قدرتي ديري راسك ماما وتمشي تبري الغيب. ما عرفتش بنيتي الصراحة وشنو نقول لهم انايا. سهلة، غتقولي جملة واحدة، كانت مريضه وكانت غا في الدار، صافي. واخا ماشي مشكل، كانت مريضه وكانت غا في الدار، صافي. سلام استاذه، هذه ماما جات معايا باش تبرر لي الغياب. زيدي، لا تفضلي، زيدي زيدي، طلعي تلقاي سنان. لا استاذه، نبقى معاكم، المهم تمشي ماما وديك الساعة نطلع للقسم. علاش نطلع دابا؟ اش بقيتي دابا بنتي؟ بالسلامة، عارضه عليك طلعي القسم بركة من البساله. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله استاذه، راه كانت مريضه وكانت غا في الدار. ومالك زربانه لاله؟ باقا كاع ما سولتك اشنو سميت بنتك بعدا. انايا كاع ما والده البنات. ما والداش البنات؟ وشكون هذيك اللي طلعت؟ طلعت دابا؟ ايه الله يثبتنا على الشهادة. سعادة بنتي، سعادة، ايه مديش عليا، مديش عليا، ما فاطراش. ماشي مشكل. سعاد اش؟ سعاد اش؟ واش كنيتها؟ ماشي قلت لك سعاد اش، عاوديها. وباش نعرف انا كنيتها ويلي. بنتك ما عرفتش شنو كنيتها. اه هي بصح هي بنتي، خصني نكون عارفه كنيتها. هي دابا شوفي كي شتي انا وباها طلقنا سنين ومنين هادي، وانا صراحة نسيتو ونسيت كاع اللي جي منه. هي كنعيط لها غير سعاد، ما كنيتها حتى هي نسيتها الصراحه، كتفكرني بيه. سعاد الخزي هي هادي ياك؟ هي هادي اللي قلتي دابا، هي هادي. OK مزيان. علاش غيبات؟ كانت مريضه. كانت مريضة، شنو كان دارها؟ ما قالتش ليا الصراحه. ما قالتش ليك؟ لا واش متأكدة هاد الدرية بنتك ولا لا؟ ايه بنتي، ويلي واش نضحكوا حنا؟ صلي على النبي، نصلي عليك رسول الله. غير هو انا ما سولتهاش شنو كان دارها، واقيلا كان دارها كرشه، واقيلا. وسيمانة على قدها وهي دارها كرشها. لا هي ما جاتش سيمانه. ما جاتش سيمانة، ما جاتش 40 ساعة بالحساب. 40 ساعة؟ وفين كانت الدريه؟ ويلي ويلي على فين كانت؟ كتسوليني انا؟ واش انا يما؟ لا غير انا ما سحبش ليا 40 ساعة او سيمانه. الناس الا مرضوا كاع مرضوا 3 ايام، 4 ايام الا كثروا فيها سيمانه. او فين كانت الدريه؟ مسافرة ولا فين؟ يا اختي هاد الجيل هذا يطير من المقله. حنا في وقتنا تعقلي، انا واقيلا كبر منك، في وقتنا حنا تخافي تدخلي للحانوت تخافي. انا راه كتعدي كنت مجوجه والده وامي تخرج تسخر معايا الحانوت. سبحان الله هاد الشيء هذا عجيب. مسافرة كاع وانتي ما رديتيش البال زعما؟ لا ما نردش البال، حيتاش انا ساكنة في ال quatrième وهي ساكنة في ال deuxième. ما تنعرفهاش واش تكون تتكونش، من غير تلاقيت معاها بحال هكا الصباح غادا للمدرسة ولا العشية جاية منك وكنت لتحت انا. اما نكون في الدار ما نجيبش لها الخبار. سميتك مباركة تيرشاش؟ لا سمني فاطمة. لا في البطاقة عندي هنا مكتوب اللي سميت سعاد الخزي، سميت موت سعاد الخزي هي مباركة تيرشاش. خلنا عليك بالله موت سعاد كنيتها تيرشاش. ويلي ومخيبها كنيه، ويلي حشم نقول لكم كتسير كنيتي الصراحة. لا شنو كتجيك سعاد مكتوب؟ كتجيني بنتي. راسك راه لا نقدر نتابعك قضائيا. جاي كتقولي انت ما وانت ماشي امها، ضيع عليا وقتي وكتفلي عليا، وهي غنطردوها بعدا على هاد اللبسه اللي دايرة ليا جايباك انت مع اثنين جايباك. ادعيني واش وصلنا خوتي لهاد المصر كاملين؟ ما دير خير ما ترابس. قالي قالوها والله الا قالوها. انا الدريه بقات فيا راه جارتي، والديها مطلقين كل شاد جهة مسوقينش ليها، ومسكينه قالت لي راه غيطردوني من المدرسة، يلا معايا خالتي عافاك قول لهم راني كنت مريضه راني كنت في الدار. حشومه انت ما ديريش واش فيها كاع، اش فيها؟ ما نجيش نبرر لها الغياب تخرج الزنقة. اختي ما سحبش ليا انت هكا، من وين انت باك عليا امها انت ماشي امها كنيتها، ماشي شغلك ماشي شغلك. اويلي والله الا قالت لك دعيني بنادم ما يحشمش. تكون كنتي والده تبغيها تخرج الزنقة تبغيها لا يا والله عندك دريه. سبحان الله العظيم بنادم في شكل والله في شكل. وسي دعيني اصلا فين تعرفيني انتيا؟ تعرفي كنيتي تعرفي فين ساكنة ما تعرفي والو. اصلا انا دابا والله ما تلقاي ما تشدي عليا. هي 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 وزيدون انا نعرف الناس واصلين دعيني وتشوفي. والله الا قالت حتى نقلب على جدك الطبلة بير ولا ما عرفتش تقولوا ليه. ما الا قالت لك دعيني سي دعيني، باش تدعيني اش درت ليك؟ ضربتك حتى نضربك وسي دعيني. وصراحة ملي صدقتي ظريفة وما جاوبتينيش سمحي لي. انا اختي راه بغيت ندير خير، الدريه بقات فيا وتضيع، وليديها راه ما مسوقينش، راه كل عايش حياته في جهة. تقول لهم اجي ماما دوي مع الحارسه ولا اجي بابا دوي مع الحارسه، ما يبغيوش يجيو، فهمتي؟ وشنو دير وانتي في بلاصتي؟ شنو ديري؟ تجي طلبك بنيه ما تبريش ليها؟ ها وانا قلت لك دي ظريفة، تي تسكتي ظريفة. كون تجاوبتي معايا كون وصلنا شي ما وصل ما هياش. شوفي دابا ما طراباس، غير سمحي لها هاد المرة ياك، وما غتعاودش صافي. والمرة الجاية الا عاودات انا نضربها، انا نوريها صافي. اتفقنا؟ الله يحسن عوان الجميع. لالا شكون قال لك انا بغيت تخرج الزنقة؟ ما بغيتش تخرج الزنقة، غير هو الا تجي الصراحة قولي انا جارتهم ماشي ماماها. اصلا انا بغيتها غير تخلع باش ما تبقاش تغيب بحال هكا، حيت هي عندها ساهل تغيب. راه بعض المرات كتدخل من 8 ل 9 وتخرج من 10 ل 12، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. لالا انا ما بغيتهاش تخرج عليها ولا شي حاجة، ولكن الانسان يكون صريح صافي. شوفي بنتي، طلعي للقاعه 27 ديال الفلسفة، كلميني يا سعاد الخزي، الله يرضي عليك. بغيتيني يا استاذه؟ شوفي يا سعاد، انا غنبرر لك الغياب هاد المرة على وجه جارتكم. المرة الجاية تغيبي راه ما نعقلش عليك، تجيبي والديك بصح. شوفي كي ديري ليها ديك الساعة صافي. وسيري طلعي ونقصي شوية من داك المكياج، سيري. انا ما قلتش لها انا ماشي امك، هي عاقت. قول لها واش انا قلت لك ماشي امك؟ انت عاقتي راسك، سمعتيني؟ وبس حنا قسم داك المكياج. واش تي داك المكياج؟ سيري طلعي قسمك، وما رجعتي تغيبي انا غنجي نفرشك نقول لها فين تكوني. ها سيري. صافي استاذ، الله يحفظك، شكرا بزاف خالتي فاطمة. الكواليس. والله توليتي كتبان زوينة. عادي عادي ديري. كنت خايفة. هادي ديري غتفهمي. ديري احسن ولا لا؟ والله يجي احسن. يلا سير، جات فيا. عاودي ديري. ما جاتش بحال هكا. دابا خايبة. ما بداش تضحك عليا بحال هكا ايمن. كنضحك عليك. واش هاد فيا فلتر ولا ما شادش فيا؟ ما شادش فيك. دابا عجبني كتضحك عليا. يا والله حتى هي انا ما بقدرش. صافي سيري دغيا. بزاف جنبك. Thank you. يلا سيري. صافي. كتفلى عليا عاوتاني. عارفه شنو نقول؟ عارفه شنو نقول؟ نقولها ما عرفتش يا بنتي، غنبقى نفكر ونقول لها شنو غنقول لهم انايا. وليت خفت والله. سير. حافظتي؟ حافظه حافظه. اما شي بغات تسطني بغات تفقصني. عندك العينين. وهاني يا عبد الله. الفلتر ما شادش فيك، عاودي ديري. ما شادش. عاود. سعداتك والله. سهل قبك يا ايمن. هرس لها كرسيها. ما كرسي تهرس. لا ما تهرش. ما تهرس؟ لا. مزيانه، شادني مزيانه. يلا. هكا. يلا سير. ديري خير. نبدا؟ عرفتي والله صح. عاوتاني كتصورني؟ لا واش كتصور؟ هاد الخزي راه سير. واحد جوج ثلاثة. تحبس لي بلاتي. عاودي ديري فيلتر. بلاتي. فلتر يا ربي. يا بلاتي. لا من المرات خايف من معاك هاد المرات تبرر لك الغياب. واحد المرة أقسم بالله كنا في المدرسة جابت ليها. لا عرفتي فاش فكرتيني؟ كنا في سميتو، كنا في المدرسة واحد خيتي كان إضرابات، عقلتي في الباك، وجات كتغوت لهم. وحنا مازال زعما والو، ما عارفينش اش كتقول. كتهضر زعما وجهها بالك اقسم، ما عارفينش اش كتقول. كتغوت كتسمع بالك بنتنا بالضحك كنا برا. امك شي بنت. كانوا دايرين اضرابات، قالت لهم بنتي ولات باغا تخدم. عقلت عقلت. الله يسلمك. ملي خرجت الباك كان وجهها عمر بالك. يا سير صواب زوينة. سير. سير. عافاك شوية ديال relax شوية بلاتي. تبقاي غادي accélérer بلاتي. والله من عيانه اقسم بالله. شرب شي فيتامين. ما شربت داك الدواء، ما شربتش الاخر. بس بقات كتسولني قالت لي كتشربي شي دواء كتزعطري طبيبه. من نهار الخميس خاصني نمشي نحيد هاد المصايب. فهمتي واش غيدير لي زعما؟ بحال غيكامل بس بحال كتوجد يكون فيه كورتيكويد ولا. عطاتني بحال داك الاخر اللي كانت عطاتني فاش كان عندي، كانت عطاتني هذا. تصور ان عاوتاني اش ما يمكنش نحطوه. ويلي على ولد. كتشوف واحد البراءة. لما دوش. اخويا ما شحال انت مع التقاضى ديال الجراده، فهمتي؟ ما تضحكي. عاود عاود. هاو. عاود. وانا نهضروا معاكم نبداو نضحكوا علينا في الطريق، فهمتي؟ بابا كتغوت شوية. وما كنغوتش، سمعتيني؟ ولا والله خويا ما كتشوف فيها. لا ما ندويش معاك، لا ما ندويش معاك. وكنوريها بنتي ما كتشوف فيها. لا ما كتشوفش فيا، ما كتشوفش فيا. كتشوف فيا في البنت ولا؟ ما كتشوفش فيا، ما كتشوفش واش ما نهضروش في الطوبيس ولا تجي بحال شحال سكتي خويا. شنو دابا؟ شنو دابا؟ ما كنتي تدخلي عليا. بابا كتغوت واحد شوية. ما كنعاودش.